شنو هاد الزيت ديال الحاج اش من الماركة هذه؟ بلديه بلديه. اش من منطقة؟ بلديه ها. اش من منطقة؟ شيشاوة. شيشاوه. الزيت تبارك الله ديال الزيتون. مليح. شيشاويه هذه ديال اللي بغى يرقد. هي الترقيد هذه خاصة بالترقيد. هذه خاصة بالترقيد. والثمن تاعها بالخير شحال؟ أما بلا ثمن، ما نسمو الثمن. الثمن شحال؟ لا، خصك تحسب الثمن. فين الجملة ولا؟ 240. الثمن عندك هنا. 240. نسقاتها 240 كما كتشوفوا. هذه ديال الترقاد، هذه ماشي ديال العصير ولا شي حاجه، ديال البلدية المليحة. البلديه. راس السوق هذه البلدية. شيشاويه. حاجة مزيانه. الثمن تاع الخير هذا 240، كاينه في السوق اليوم. بلديه. الجملة كاينه 10، كاينه 9، كاينه 11، والتسخيط راه كاينه 12 درهم. 180 اللي كاينه في الجملة ايوب، 180 ريال هي اللي كاينه في الجمله، 180 ريال. 9 درهم. 9 دراهم، والسقاطه 240، 220، باش ما تقديت مع صاحبك. سير عندهم. 180. لا لا، مازال 10 درهم. الناس بو هذاك الكذوب كنعاونوهم حتى حنا. كيقول لك شي راجل عندك يبيع عبر عندك ايوب، يقول لك 60 ريال، 60 ريال راه ما كاينه في الزيتون حتى 100 ريال. راه الزيتون ديال العصير ايوب داير 140 البارح. الشجرة دابا ما كاين. ما كايناش الزيتون اصاحبي. هذه 100، 180 موجوده، بالفرنك الرومية موجوده، بالحمري موجوده، موجودة الرومية. البلدية كما بالفرنك. كتشوفوا البلديه، الثمن تاعها في السوق ديال الخميس هواره، والتاريخ ديالهم 16 شهر 10 2025. ها 240 ريال المليح. 240. هنا هذا الخير هذا ب 10 دراهم، الاخر كيقول 12 درهم، وهذا كيقول 10 درهم. اش من منطقة هذا الزيت؟ هذا الزيتون هذه الشياطمه، هذه ديال الشياطمه. والثمن تاع ديال البيع؟ 10 دراهم. 10 دراهم. 10 دراهم هي باش كنبيعو. تبارك الله. هذه الشيضميه. 100. هذا اللي بيرقد ياك؟ ديال الطاقه، ديال الطاقه. كما كتشوفوا هذا الخير هذا 10 درهم.